كل إنسان فينا يستحق الحياة اللي هو عايشها. متضايق وعايش في حزن، يبقى أنت تستحق إنك تعيش في حزن وتكون متضايق. ولو أنت مبسوط وفرحان يبقى مبسوط وفرحان. كل إنسان هو المتحكم في حياته ومتحكم في مشاعره. يعني أنت تقدر تخلي حياتك سعيدة وتقدر تخلي حياتك حزينة، كله باختيارك. بس الفكرة اللي يحبوا يعيشوا في دور الضحية، تلاقيهم دايما عشان يلاقوا اهتمام من ناس تانية تحاول انواع فقد الاهتمام، فبيحاولوا يعوضوه بانهم تانيين عشان يلاقوه من ناس تانية. اكتر ناس بتخسر لان محدش هيساعدك من فوق نفسك. انت مسؤول عن حياتك. لا يغير الله ما بقوم عسى ان يغيروا ما بانفسهم. يعني ربنا مش هيغير لك حياتك الا لو انت غيرتها بنفسك. يعني انت لو خدت خطوه تبقى احسن وتكون سعيد فيها سعيد، انما اقنعني ازاي ان انت تكون قاعد ما بتعملش حاجه طول اليوم نايم على السرير منتظر ان مره واحده فجاه تحس انك انت مبسوط؟ منين الانبساط ده؟ لازم انت اللي تسعى ليه. فعشان كده انا معترف دايما ان كل انسان يستحق الحياه اللي هو عايشها. لو انت عايش مبسوط يبقى انت تستحق ده، لانك فعليا بتسعى للانبساط والفرحه. ولو انت متضايق وحزين انت تستحق ده برضه، لان انت ما حاولت تكون مبسوط او تبحث عن السعاده في ذاتك، بل مستنيها من الناس بره او مستنيها تنزل لك كده الى مره واحده مبسوط. هنا في مساحه نفسيه انا بقدم محتوى يومي عن الصحه النفسيه وتطوير الذات وتحسين علاقتك بنفسك قبل الاخرين. فلازم تعمل فولو للصفحه دي لو حابب، وما تنساش تشوف الفيديوهات اللي فاتت وتعمل لايك على الفيديو ده. وافتكر دايما ان في مساحه نفسيه بنقول لك استمتع بوقتك يا